السلام عليكم. تعالوا نعمل النهاردة وصفة جميلة جدا للسعال وللحنجرة وللرئة. يعني كل الناس اللي بتشتكي من الكلام دوت، يعني بصوا دي أقوى من أي مضاد حيوي. الوصفة دي أقوى من أي مضاد حيوي. وصفة سهلة وبسيطة وكل مكوناتها هتلاقوها عندكم في البيت إن شاء الله. بس وصفة بصراحة أكتر من رائعة، والنتيجة بتبان من تاني يوم. يعني وصفة سحرية بصراحة. عايزاكم تجربوا الوصفة الحلوة ديت، غير انها قوية جدا، بتقوي جدا المناعة. تمام. عايزاكم تجربوا الوصفة الحلوة ديت وتشوفوا ايه رأيكم فيها. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. بصوا، اول حاجة لازم البيض يكون طازة. عايزين نعرف البيضة ديت طازة ولا لا. هنعرفها ازاي؟ هنجيب كوباية من المية وهننزل بالبيضة كده في قلب المية. تمام. لو البيضة نزلت تحت كده بالشكل ده يبقى البيض دوت تمام كده، بيض طازة. تمام. لو البيضة انطفت على الوش كده فوق المية من فوق، تعرفي انها مش طازة، دي تحذفيها تشيليها خالص. تمام. يبقى البيضة دي كده كويسة، احنا هنستخدمها. يبقى اول حاجة هنعملها لازم نختبر البيضة. تمام. لازم تكون طازة. هنبتدي بقى هنفصلها، نفصل البياض عن الصفار. عايزين نفصل البياض تماما. بصوا، انا بنزل كل البياض لازم كله ينزل، احنا عايزين الصفارة فقط. بصوا كده تمام. احنا كده اخدنا الصفارة بس. بصوا هنبتدي بقى نقلبها. وبعد ما نقلبها هنعمل الخطوة التانية. هننزل ب3 معالق حليب يكون سخن. تمام. بصوا، دي معلقة، دي التانية، دي التالتة، ونقلب على طول بالطريقة دي كده. اللبن دوت يعني مغلي، يعني انا شايلاه من على البوتاجاز دلوقتي كان بيغلي معايا. تمام. لازم نعمل الخطوة دي، مهمة عشان لو في اي ميكروب او اي جراثيم اللبن السخن يقضي عليها. تمام. بصوا، الخطوة الثالثة، عايزين بس كده معلقة صغيرة من الزبدة، بس تكون بدرجة حرارة المكان. هناخد معلقة صغيرة اللي هي بتاعت الشاي. عايزين بقى نقلبها. بصوا، هي هتسيح معانا على طول عشان احنا حاطين اللبن سخن معانا. تمام. بس تكون بدرجة حرارة المكان عشان تشتغل معاكي كويس. بعد كده الخطوة الرابعة، هنشيل بقى المعلقة دي وهناخد معلقة من عسل النحل. تمام. وهنبتدي برضو نقلبهم في قلب بعض. بس اهم حاجة يكون عسل النحل يكون نقي، اي نوع بس يكون نقي. الوصفة ديت بقى قوية جدا جدا للمناعة. يعني ما اقولكوش عليها، يعني هي مش للسعال وبحة الصوت والرئة والكلام ده، لا، هي قوية جدا جدا للمناعة. يعني بصوا الوصفة ديت من تاني يوم هتشوفوا نتيجة غير عادية. تمام. يعني وصفة طبيعية أقوى من أي مضاد حيوي. يعني جميلة جدا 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 الوصفة ديت عن تجربة. يعني بصوا، عايزاكم تجربوها. كل الناس اللي عندها الربو وعندها الكحة الشديدة تاخد من الوصفة ديت، يعني وصفة فوق الممتازة. تمام. بالنسبة بقى الناس اللي هي بيجيلها كحة جامدة أثناء الليل، تاخد الوصفة دي ازاي؟
هتاخدها بالليل. تمام، هتاخد منها معلقة. طبعا هنشيل المعلقة دي وهنجيب المعلقة اللي هي بتاعة الشاي وهناخد منه معلقة وهنبلعه. احنا عايزين ناخد الكمية كلها مرة واحدة. الكلام دوت لو الكحة بتزيد عندك بالليل. تمام، لو انتي عندك كحة شديدة بس ما بتأثرش عليكي في الليل، ديت ممكن تاخدي الوصفة ديت على الريق الصبح. تمام، يعني وصفة بصراحة يعني اكتر من رائعة، بصراحة جميلة جدا جدا. وعايزاكم تجربوا الوصفة الحلوة دي وتشوفوا ايه رأيكم فيها. جميلة جدا، مناسبة جدا للجو اللي احنا فيه اللي هو الربيع، وفي ناس كتير بتشتكي من كحة شديدة. بصوا الوصفة ديت بتقضي عليها تماما. بس اهم حاجة ما تاخدوهوش مرة واحدة، لازم ايه، معلقة. تمام، جربوا الوصفة الحلوة دي وشوفوا ايه رأيكم فيها. السلام عليكم.